خلينا حصلنا 150 ليرة باكر. ها؟ ايه عايش بيا شو مخنوق واحس بقلبي يوجعني، وين اللي يقلش بيك ونحكي له يسمعني. عايش بيا ما حد يلي داير بال، وين اللي كنت داريهم اثاري طلع ما يسوون، طلع كل خير ما بيهم. عايش بيا اوف وش بيا ليلي ما انام بيوم بس مهموم ليلي وحالي بزود السهر والونات تبشرك راح حالي. الله يساعدنا على غربتنا وعلى دمعتنا، وعلى يغلط كل يوم بحقنا، وعلى زغر غلطة يحاسبنا. الله يساعدنا قد تعبنا وتعذبنا، على نيتنا ومن طيبتنا احنا نحب حتى اللي ما يحبنا. الله يساعدنا على غربتنا وعلى دمعتنا